نفس النص. قبل بضع سنين وقفت في حفل تكريم بسبب تقليده وسام ديني للسلم، أعدد مزاياه النادرة. أقف اليوم في حفل ذكراه يتملكني الحزن على فقد صديق وزميل زاملته ما يزيد عن ربع قرن. طلب الصغير من الفتة العمياء أن يزر قرنها من جديد فتعصف به العواصف الهوج ويعود الاقتتال المرير إلى سابق عهده بعد أن تنفس اللبنانيون الصعداء وأدركوا أن الرابح الوحيد من الحرب اللبنانية لن يكون إلا العدو المتربص على الحدود. إنسانا وتاريخا وحضارة، وقد كان أن هب العقلاء يتصدرهم الشيخ ووليد يكفكفون يا شهيد يا فقيد شعب وأمة. نقف اليوم في ذكراك خاشعين ولمآسئك معددين وسجايا الرجولة والبطولة والفداء مشيدين. ذكرى الشخصية اللبنانية والعربية البارزة وله دور الكبير في نضال والحركة تحرر الوطنية في العالم العربي على الجبهة العربية المشاركة للثورة الفلسطينية، المؤسس والرئيس الحزب التقدمي الاشتراكي كمال جنبلاط الذي أصبح ضحية المؤامرة القوى الرجعية والإمبريالية. هدف الحياة ونشاط كمال جنبلاط كانت بناء لبنان على أسس العدالة الاجتماعية والديمقراطية الحقيقية وتقدم، ومن أجل هذه الأهداف